في حواره مع أحد المجلات الإماراتية، إبراهيم حسن بيقول إن هو اتفق مع رابطة الأندية على تقليل عدد الأندية إلى 18 نادي في الدوري، وبالتالي يدي فرصة للعيبة إن هم ياخدوا فترة راحة لأن الدوري يبتدي ويخلص في وقت محدد. بالإضافة لأنه بيقول إنه هيقلل عدد المحترفين لثلاث لعيبة بس، لأن في مراكز ما بقتش موجودة زي الباك اليمين والباك الشمال والمهاجم. طبعا بالنسبه لاول نقطه لحكايه تقليل عدد الانديه، مين اللي قال ان ابراهيم حسن كان ليه دور في القصه دي؟ الموضوع ده من حوالي سنتين او من 3 سنين رابطه الانديه بتعمله علشان خاطر يظبطوا فعلا الوقت الدوري انه يبتدي ويخلص ويدي فرصه للعيبه، فما كانش ابراهيم حسن ليه اي دور في القصه دي. تاني حاجه تقليل عدد اللعيبه، مين اللي قال ان تقليل عدد اللعيبه المحترفين في مصلحه الكره المصريه؟ انت بتلعب هنا في الدوري بخمس لعيبه فقط، في حين ان مثلا دوله زي السعوديه عندك فيها 10 لعيبه، المنافسين بتوعك عندك المغرب فيها 5، تونس فيها 6، جنوب افريقيا فيها 5، فانت ما عندكش لعيبه كتير، 5 لعيبه مش كتار ولا حاجه. انا اتفهم في حكايه ان انت بتقلل الثلاثه اللي تحت السن، ما كانش ليها لازمه، ودي خطوه جيده يعني من الرابطه. لكن مين اللي قال ان ال5 لعيبه كتار؟ يعني في حين في الوقت اللي حسام حسن نفسه بيقول انت عندك 2 محترفين وربع، فانت بالطبيعي لو قللت عدد الاجانب، عدد اللعيبه اللي هيطلعوا بره هيقلوا، وعدد اللعيبه اللي بره هيرجعوا اكتر لمصر.